الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نزلت لكم حالة امبارح الولد اللي هو عنده كونتينوس كوف، وكنا نزلنا قبل كده أكتر من فيديو لمثل هذه الحالات، يمكن اتنين تلاتة السنة دي يعني. ف سايكوجينيك كوف هي دلوقتي بيسموها ايه؟ أفضل الاسم الجديد بتاعها ايه؟ سوماتيك كوف سيندروم اور هابت كوف. هي persistent dry cough with no underlying medical cause. ده أهم حاجة. مفيش انفكشن، مفيش ازمه، مفيش جيرد. ممكن تبقى تريجرد باي ستريس اور انكزايتي اور از a learned behavior. يعني ايه a learned behavior؟ يعني ممكن تبقى عاده متعلمه. اهم نقطه في السايكوجينيك كوف او السوماتيك كوف سندروم ايه؟ انها disappear during sleep stopping during sleep، وبعدين sounding like a honk or a bark. شوف بترن كده كأنها طالعة من اللارynx. هي المانجمنت بتاعها في الغالب بيبقى behavioral therapy، وممكن نستعمل الهيبنوزس. يعني زي ما الدكتور اشرف الغرباوي كده نزل تعليق على على الفيديو بتاع الولد، بيقول انا كان ابن اختي حصل له كده وكان هيموت من كتر الكحه، اديته حقنه فاليوم، نام بعدها وقام الصبحيه زي الفل. طبعا مفيش فيها ان احنا نستعمل ادويه كحه او ستيرويدز او جلسات او اي شيء من هذا القبيل. ايه الكي كاركترستكس اوف سوماتيك كوف سندروم؟ اول حاجه نو ديسيز، نو فيزيكال ايفيدنس اوف لانج اور اذر ديسيز. يعني هي اتس diagnosis اوف اكسكلوجن. behavioral often starts after a cold but persists as a habit. لها صوت محدد، يعني صوت مميز، distinct sound، sharp loud honking or barking cough. walking only يعني مع الوقت صحي بس. significantly diminishes or disappear، في الغالب disappear during sleep. طبعا ستريس ريليتد، بتزيد مع الاستريس. الواد عنده امتحانات، الواد عنده انكزايتي في السكول، وممكن ما يبقاش لها علاقه بالستريس. طبعا it's a diagnosis of exclusion meaning all other organic causes must be ruled out first. يعني الواد اللي جاي ده كان بيكح بقاله شهر او اقل قليلا، وتعبى ستيرويدز وجلسات وبتاع، محدش فكر يعمل له اكس راي. ابسط حاجه تعملها اكس راي، ابسط حاجه تعملها اكس راي في برولونج كوف، طلعت طبعا نورمال توتالي. طبعا الدياجنوز اكسكلوجن انفولفز a detailed history physical examination normal and potentially normal imaging زي ما قلنا، وايفن لو احتاجنا نعمل بالمونري فانكشن هتلاقيها برضه نورمال، لكن طبعا مش هنلجا لها في الغالب، بنكتفي بالايه؟ بالاكس راي والهيستوري والديتيلد اكزامينيشن. العلاج بتاع السايكوجينيك كوف او سوماتيك كوف سندروم في الغالب بيهيفير ثيرابي. من انجح العلاجات اللي بيستعملوها الحكايات ديت شرب الماء سحسحه عند بدايه الايه؟ عند بدايه الاحساس بان هو عايز يكح. الحاجه الثانيه اللي بتفرق، ممكن تقول له امضغ لبان يمني على طول، ان هو يتشغل في حاجه ساعه ما يجي له الاحساس دهوت. طبعا ممكن نلجا، في ناس بتلجا الى التراي سايكليك انتي ديبريسنت، وممكن ايفن نوصل للموضوع الهيبنوزيس زي ما قال الدكتور اشرف كده، ان احنا الموضوع لو مزعج جدا ممكن ندي الدازيبام او الدروزيبام، بالذات الدازيبام يعني ساعة النوم. يعني لو الموضوع يعني مزعج قوي يعني قبل النوم ولا حاجة. طبعا الأهم حاجة إن احنا نشوف إذا كان في سبب نتعامل معاه. أدوية في الغالب احنا ما بنستعملش أدوية كحة ولا ستيرويدز ولا جلسات. الموضوع كله بيأتي بين ترانكلايزرز والأنتي ديبريسنتس may be used. أولا إيه أهمية الموضوع؟ هو إنها أوقات diagnosis of exclusion. كل اللي محتاجاه ايه؟ انك تاخد هيستوري كويس جدا، وهي الكلمه، الموضوع في كلمه واحده، الموضوع في كلمتين اتنين، جملتين اتنين. نمره واحد disappears during sleep. الازمه معروفه انها بتزيد during sleep. لو اي واحد عنده انفلاميشن النوم مش هيبطل. حد بيقول لي ده ممكن يبقى بوست نزل ديscharge، ده اكتر حاجه بيكحوا وهم نايمين بتوع البوست نزل ديscharge دول او ساعه النوم. والازمه كحه خلال النوم مشهوره جدا، بتصحي الاطفال بالليل من النوم، وممكن حتى ايرلي مورنينج كوف، لكن ده اصلا بيختفي كليا ايه؟ during sleep. الجزئيه الثانيه المهمه جدا في الدياجنوزس absence of obvious cause.
اكسكلوجن اوف اذر ايه، اوف اذر كوزز. الموضوع ده اهميته ايه؟ انك انت ما يعني شوف، تخيل الواد ده اللي انا عرضت لكم الحاله بتاعته امبارح متعبي ستيرويدز، حصل له يمكن هم نفسهم جايين يقولوا الواد بطنه كبرت جدا. وبعدين بعد ما سجلت الفيديو لقيتهم، وبعد ما راحوا عملوا اشعه ورجعوا، والعلم انا كتبت له انتي ديبريسنت، وهقول لكم عليه اسمه لما الحاله تجيلي في العاده ونشوف الريسبونس عامل ايه معاه. الولد اصلا بتقول لي بيعمل بول كتير، بس الكلام ده بعد ما ايه، بعد ما كنا عملنا اشعه وخلاص وبدنا نروح. فالمره الجايه انا هعمل للولد دهوت هيموجلوبين A1C، لان قد يكون حصل مشكله، لكن في الغالب هو صوت انويتر ريتنشن من كتر الاسترويدز اللي خدها. اتعبى استرويدز انجكشن وانتي بايوتكس طبعا اتعبى. طب انت لما تبقى حاله زي دي كده اصلا واضحه زي الشمس كلير، الولد ما بيكحش، هي كلمه واحده، كلمه بيكحش اثناء النوم، الكحه بتختفي كليه بالنوم، تروح تعبيه انتي بايوتكس وجلسات وما فيش فيفر وما فيش بلغم والكحه كاركترستيك، يبقى انت كده انت يعني بيسموه موربيديتي جامده جدا، في نفس الوقت سيمبل دايجنوزس سيمبل تريتمنت، والايرلي ايدنتيفيكيشن بريفنتس ايه لونج تيرم موربيديتي اند فيكسيشن اوف ذا سيمبتومز. انت لو سبت الوقت ده اصلا ممكن الموضوع يطول معاه جامد جدا، قد تحتاج انك انت تحول المريض لواحد بتاع سايكاتري لو لقيت ان الانكزايتي والستريس محتاجين تدخل من حد بتاع سايكاتري. سوماتيك كوف سندروم، هابيتيوال كوف، سايكوجينيك كوف، الاسم القديم هيستيريكال كوف، حاله من حالات العياده. صباح الخير يا شباب.